السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن يا صبايا؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية يا رب. اشتقت لكم كتير ورجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم بإذن الله تعالى طلعت مشوار مع أولادي وعملت أكلة كمان طيبة بيحبوها أولادي، وهي الكبسة، وبآخر الفيديو رح تشوفوها. هاي الفيديو ضلت على يومين، أول يوم مشوار يوم الأحد، وتاني يوم عملت كبسة. وكمان هيك مشان نغير الجو، بتعرفوا انه اولاد وعطلة اتصافية بقى، يعني ملوا من البيت وطلعنا. وخلي لي قلبكم يا صبايا، والله يسعدكم يا رب ويجبر بخاطركم، واشتركوا بالقناة وحطوا لي هيك اعجاب بالفيديو فضلا وليس امرا، والله يسعدكم يا رب مشان تكبر قناتي بوجودكم، والله يسعدكم يا رب. وبتشكر كل الصبايا اللي اشتركوا بقناتي جديد، وبقول لهم نورتوني ونورتوا حياتي. وكمان ما يعني هيك ما ننسى نذكر الله ونقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ونبلش بالفيديو اليوم ونصلي على النبي مشان يحلى الفيديو بوجودكم. اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك. وهون حذركن وين؟ هون نحن بأول الفاتح بالأمنيات الفاتح، فحبيت هيك عبلكن جولة بالفاتح. أول شي نحن هيك احترنا أنا وجوزي وين بدنا نروح على أكسراي ولا بدنا نروح على أمينون ولا بالفاتح. فقلت له شو رأيك نروح على الفاتح. فأنا مرة من سنة رحت على الفاتح، كنت رايحة أعمل أسناني، فرحت طلع هيك جامع كبير قريب من الفاتح. أنا ما كتير هيك أروح وأدور وأتجول، ايه اضطريت مشان هيك استني اروح. وبنتي سوسو كان شوي سنة هيك صاير فيه تسوس عم بيوجعها كمان اخدته. ايه وهون رحنا هيك مشينا بهذا الشارع وقتها وشفنا هيك محل مطعم كتير كويس واسعاره منيحة. وتاني شي كمان في جنبه اللي بيعرفوا اكيد، اللي كل عايشين اسطنبول بيعرفوا محل بيبيع نابلسية ومعجوقة، ومحله ما بيفضى ابدا. هون اشترينا تخليطة، اشترينا بزر وهيك مشان نقعد نتسلى بالحديقة. وهون محل اسمه ماركت مقبول، فهاي الأسعار هون كمان أسعاره مقبولة يعني على اسمه، اسم على المسمى. والله يسعدكم يا رب يا صبا، يجبر بخاطركم. كل مين هيك صبية علقت لي تعليق حلو مثله وهذا من ذوقها وبتشكرها من كل قلبي. هون بقى بدي احكي لكم على ست جينال شانيل، الله يوفقها يا رب والله يجبر بخاطرها. وانا على طول بتابع مدام جينال شانيل، كتير كتير ست محترمة وما في منها والله. ويعني بتعمل شغلة على أكمل وجه، وما شاء الله عليها مو منقصة على بيتها ولا على أولادها، وشغلها كتير حلو، إنه هي كتير نشيطة ومحبوبة، فأنا على طول بتابعها. ويوم من الأيام هيك فقت الصبحيات، يعني إنه عملي بس مباشر، فدخلت وسلمت عليها والله كتير، وبسرعة ردت السلام وبترد السلام على الكل وبتحكي مع الكل، وما عندها هيك شوفة حال. وسبحان الله كتير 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 يعني إنسانة محترمة ومرتبة وما في منه ونظايفية. ويعني صار لي شي 3 سنين يعني بتابعه على طول. أنا باخد منه هيك مكونات وباخد منه شغلات، يعني أفكار من الطبخ. وأنا أكيد اليانانجي على طول بعمل من هيك على طريقتها للمدام جينال شانيل. الله يوفقها يا رب ويجبر بخاطرها. وكل مين صبية من جيش جينال شانيل انضمت لقناتي بتشكرها، وأهلا وسهلا ويا ميت السلامة بقناتي، نورتيني بالقناة. والله يسعدكم يا رب والله يحقق كل أمانيكم. عن جد عن جد بتشكرها المدام جينال شانيل، لأن هي ست محترمة وما في منها، وكتير كتير يعني متواضعة ومو شايفة حالها. في كتير يوتيوبرات يعني بيشوفوا حالهم بعد ما تكبر قناتهم بصيروا ما يتحكوا، بالبداية كانوا يتحكوا بعدين ما بقوا يتحكوا. لا، هي مدام جينال شانيل ضلت على حالها وعلى تواضعها، ومثل ما يقول المثل انه لا تتكبر الله اكبر. ايه والله هون الصوت عندي العصفور بتمنى ما تتضايقوا من هالصوت العصفور. ايه والله لاني منزله هذا الفيديو يعني على مراحل. وهون مثل ما انكم شايفين جينا على جامع الكبير، صلينا صلاة المغرب، جايين نحن من العصر على جامع الفاتح. وهيك حبيت افرجيكم جامع الكبير
يلي اجى على الجامع الفاتح. طبعا السوريين كلهم يعرفوا اسطنبول وجامع الفاتح كتير حلو. وهون اشترينا علم الحرية. وسوسو كتير كانت يعني بنفسها انه تشتري هذا العلم بنتي، واشتريت لها. وملفح كمان فلسطيني، لفاحة فلسطينية كمان اشتريت لها، قلت لها مشان تتدفي كمان وقت تروحي على المدرسة. وهون قلب الجامع صليت صلاة المغرب، لحقت صلاة المغرب الحمد لله. وبعد 10 دقايق ايه والله أذن العشاء، كمان صلينا العشاء. عن جد الصلاة بالجماعة كتير كتير حلو، كتير بيطير العقل صلاة بالجماعة. يعني بالجامع بتلاقي النسوان كلهم قاعدين جنب بعضهم صفوا وعم بيدعوا، يعني بصير واحد له نفسي يصلي. انا يعني احيانا اقول حالي علوة يعني انه النسوان على طول يروحوا يصلوا بالجامع مثل هيك رجال. ايه والله، والله بقول حالي لو كنت شاب ما بقطع طاول الصلاة، وعلى طول بالجامع، على طول بصلاة الجماعة بصلي. بس يعني المرأة هيك الله كتب له، بحكم انه هي يعني بالبيت وبتشتغل بالبيت وما بتفضى بجوز يعني. كتير هيك شغلات رب العالمين من على المرأة انه على طول تصلي بالجامع الا بالتراويح. هون مثل ما شفتوه سوسو اجت سألت هذا الشخص اللي عم يبيع علم تركي وعلم سوري وعلم فلسطيني ولفاحات صينية. فلسطيني صيني. عم بخربط صايرة. اي والله لاني بجوز مع بنات. اي والله هون عم تترجاني تقولي الله يوفقك اشتري لي اشتري لي. قلت لها شقد؟ قالت لي 150. قلت لها ايه كلها شقفة قماشه ليش 150؟ قلت لها يلا ما يعني خلص غالي والطلب رخيص. قلت لها رح اشتري لك. اما اشترينا له لسوسو والله. قلت لها بس اشتري لها العلم لجوزي. قال لا خلص بدي اشتري لها لفاحة كمان حرام مشان نفسه. ومدام جينات شانيل عن جد عن جد والله العظيم يعني كتير فرحتني لما ردت علي وقالت لي منال فاميلي تابعوها يا صبايا. وكتير عن جد كتير انبسطت والله. الله يوفقها يا رب ويخلي لها عيلتها. ما في منها هالإنسانة عن جد. صدمتني والله، صدمتني صدمة العمر. أنا قلت لحالي بجوز ما ترد علي لأنه كتير كانوا عم يتابعوها شي 300 هيك مشاهدات بالبث المباشر. قلت لو كتير يعني عم بتجي هيك تعليقات، فقلت بجوز ما رح تنتبه علي. فردت علي وخجلتني والله، هيك غمرتني بلطفها وكرمها. وطبعا يعني هلا كل القنوات الصغيرة بتحتاج يعني حاليا للإعلان. إذا واحد ما كان عنده صبر ومستعجل فبتحتاج لإعلان قنواتنا، لأني مثل ما انكم شايفين يعني كترانين قنوات الروتينات وكتير يعني صاير. فواحد بيحتاج انه يعمل اعلانات. وشوفوا هذا الجامع ما أحلاه، كله جمال وروعة وحلو كتير. هون عاملين هيك شبك يعني مثل الخشب، حاجز يعني بين الرجال والنسوان مشان ما يعني بيبينوا يكشفوا. فوق النسوان كمان كانوا يصلوا. طلعت أنا لفوق، هون الدرج كتير ضيق والله، وكان زحمة وعجقة نسوان. فبالزور أنا وابني يزوري، وابني يزوري كمان كتير تحمس صار يصلي هيك جنبي. فأنا بجيب ولادي أحيانا على الجامع مشان شو؟ مشان يتعلموا، مشان يحبوا الدين. شوفوا ما أحلى الجامع عن جد. الواقع لسه أحلى من الصورة. أحيانا الصورة ما بتنقل الشي الحلو، الواقع. فهون عم بورجيكم إنه فوق كتير هيك مزخرف وحلو، وعمر مكتوب زخارف. عن جد شي خيلة حلو. واللي عايش اسطنبول خليه يجي يشوفهم. ومثل ما قلت لكم في جنبه محل نابلسية ومعجوقة، ومحل عطول زحمة. ضلينا شي ربع ساعة لأخدناه. شفتوا يعني صورت أنا، فاستغربوا لما شافوني عم بصور. قلت له أنا عندي قناة حبيت هيك أورجيها للصبايا يومياتي وروتيناتي. وهون تاني يوم الظهر قلت بدي أساوي كبسة، لأني يوم العطلة شفتوا أكلنا برا. تاني يوم عملت كبسة، قلت مشان خلي الولاد يعني هذا ياكلوا، بيحبوا طبخ كمان. وكنت صايمة أنا وقتها، يعني أنا عم بصوم تنين وخميس. من وقت دخل رجب عم بصوم تنين وخميس. والله يتقبل من كل حدا صايم. الله يتقبل يا رب، ويتقبل منا ومنكم. وهون مثل عورجيكم
غسلت هيك الفخاد منيح ونقعتهم بالملح وبالليمون. بعدين حطيت غار، وحطيت هون كمان فلفل اسود، وحطيت هيل، وحطيت 7 بهارات، واخر شي حطيت قرفة، وحطيت قرنفل. يعني ما خليت شي. الباقة العطرية مثل ما تقولوا انه جميع الباقة العطرية حطيت، ما خليت شي، لاني مفيدة يعني للجسم بحسها. يعني انا مرة شفت جينال شانيل كمان عامله هيك كبسة بهي الطريقة، فانا حبيت اعملها، وحطيت كمان حبة بندورة، ولو في هيك نبشر عليها جزر كتير طيبة، بس ما كان عندي موجود. اي والله. هون يعني سبحان الله، قبل كنا نعمل هيك الطريقة العادية الكبسة، بس نحط بندورة ونحط بصل ونحط معلقة يعني بس بندورة وبس. ونحط كمان الكبسة، بهارات الكبسة. لا بس هون لما شفت طريقة جينال شانيل عن جد حبيتها ومفيدة يعني. طبعا يعني الباقة العطرية كتير مفيدة للجسم. هون حطيتهم، خليتهم هيك يقولوا شي 10 دقايق، بعدين فضيت عليهم مية السخنة. هون غليتها بالبراد مية السخنة وحطيت. واذا كنتوا هون لهون يعني عم بتشاهدوني، ما تنسوا تحطوا لي لايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم ولطفكم. وبس يعني انا كل تنين وخميس عم بصوم عم بدوخ. لو هلا عم بصوم يعني على طول ما كنت دخلت. اول يومين بحس الصيام علي كتير صعب، او بعدين يعني بحس يعني خلص بتدرج معي بتعود. هون كنت بدي احطها بالفرن اللحمة، وحطيت له كمان مثل هلا ما انكم شايفين. حطيت اخر شي البهارات الكبسة، ونوصت على النار على الغاز شوي. يعني بعد ما غلي نوصت عليه كتير مثل الشمعة، وتركته شي نص ساعة. ايه، وشفتوا انتوا الكبسة بتحسوا انه كتير يعني هيك يعني بيستوي رطب. وهون حطيت معلقة دبس بندورة، وحطيت معلقة لبن، وحطيت شوية زيت مشان اللمعة. وحطيت ملح ودهنته للفخاد الفروج، وحطيته شي نص ساعة على الفرن. عن جد كتير طيب، وجربوه. يعني اكيد اغلب الصبايا صاروا عم يعملوا هاي الطريقه. في منهم بينتفوا بعد ما يسلقوا الفروج بينتفوه بيحطوه بقلب يعني الكبسه. بس لا، انا حبيت هيك اعمله، يعني احط يعني اخليه على حاله. هون طالعت اللومي، عم بطالع ايش في يعني باقات عطريه موجوده، عم تطلع تبين معي، عم بطالع احيانا بخليها. هون وصلت لنهايه الفيديو، انتظروني فيديو جديد. ربي يسعدكم يا رب، وشكرا لكم لانكم هيك انضميتوا لقناتي.